أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق. قل أعوذ برب الفلق. قل أعوذ برب الفلق. قل أعوذ برب الفلق. من شر ما خلق. من شر ما خلق. من شر रा को पूर्ण नहीं करेंगे, बरीक रा। من شر ما خلق. من شر ما خلق. ومن شر غاسق إذا وقب. ومن شر غاسق बड़ा खौफ, غاسق إذا वक़ब। إذا वक़ब। बड़ा खौफ करते हुए मुंह को थोड़ा सा गोल करेंगे तो सही आवाज निकलेगी। إذا वक़ब। إذا वक़ब। ومن شر النفاثات في العقد. ومن شر النفاثات في العقد. عقد. ومن شر حاسد إذا حسد. ومن شر حاسد حاسد إذا حسد. إذا حسد. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب. ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. صدق الله العظيم.